اقول لك على حاجه بس ما تزعلش، انا وانت بنتغفل كل يوم واحنا مش واخدين بالنا. والله. انت فاكر اللي انت لما بتنام مخك بينام؟ لا، مخك بيستنى لما جسمك يقفل ويلم عده ويصيع هو براحته. النهارده الحلقه بتاعتنا بير. النهارده احنا هنتكلم عن ليه احنا بنحلم وازاي بنحلم، وليه في ناس بتحلم وفي ناس فاكره ان هي ما بتحلمش. وشد لي 30 خط تحت فاكره دي. واللي ما بيحلمش او فاكر ان هو ما بيحلمش يستنى في اخر الصف ورا عشان في مفاجاه جامده قوي. بس الاول اهلا بيكم في خد نفس مع الدك. خد نفس عميق وتعالى لي. اي بني ادم لما بينام بيمر باربع مراحل نوم. الثلاث مراحل الاولانيين مش هنتكلم عنهم لانهم عاديين جدا، بتمشي تدريجي كده، تبدا بنوم خفيف لحد ما توصل لمرحله النوم العميق. ومرحله النوم العميق ديت اللي فيها جسمك يبدا يصلح نفسه، عضلاتك ترتاح، المناعه تبدا تنشط وتشتغل، لحد ما نوصل للمرحله الرابعه. والمرحله الرابعه ديت بقى اللي هي مرحله الشقلباظات كلها، اللي اسمها REM او اختصار حركه العين السريعه. في المرحله دي عينك بتتحرك ورا جفونك حركه جنونيه، اكنك بتتفرج على فيلم اكشن بالظبط. وكمان مخك بيبقى نشاطه اعلى من لما تكون صاحي كمان. عشان ما تأذيش نفسك بقى جسمك بيتشل حرفيا. والله مخك بيروح جاي باعت رساله للعضلات قفل يا ابني انت وهو يلا عشان انا عايز اشتغل. ما بتفكركش بحاجه الجمله ديت؟ عارف اللحظه اللي انت بتصحى فيها من النوم تحس ان انت واعي بس مش قادر تتحرك ولا عارف تفلفص ومخنوق كده؟ اللحظه دي بيسموها في الاساطير الجاثوم او الشيطان ماسكك. بس انا برضه عودتكم اللي احنا نتكلم بالاساطير، احنا بنتكلم بالعلم يا صاحبي. الموضوع عباره عن غلطه سيستم. مخك صحي ونسي يبعت اشاره فك الشلل لعضلاتك. يعني مخك مسطول وهو صاحي ومسطول وهو نايم. المهم فبتبقى صاحي ومسجون جوه جسمك. شوف الرعب، لحظه رعب. سامعك اللي بتقول لي انت بتقول اي كلام. طب خد دي. سنه 1953 بروفيسور اسمه ناثانيال كلايتمان كان عنده طالب اسمه يوجين اسريلسكي. الاسامي دي هو محمد عادل كفرك. المهم يوجين اسريلسكي ده بقى لاحظ ان ابنه وهو نايم عينه بتتحرك بسرعه تحت الجفون. خده معاه المعمل وراح جاي موصل اقطاب كهربائيه على عينيه وعلى دماغه وسابه ينام. هوب لقى الجهاز بدا يتجنن، موجات مخه عماله تعلى وعينه بتتحرك بسرعه جنونيه. كلايتمان عرف ان دي لحظه ميلاد الاحلام. وخلي بالك يا صاحبي اللي مش كل الاحلام خيالات وتحلم ان في كلب بيعضك من مش عارف منين والكلام دوت، لا، احيانا بتبقى في احلام عبقريه. عارف جدول مندليف؟ جدول مندليف بتاع تالتة اعدادي اللي اكتشفه العالم ديمتري مندليف. انت عارف ان ديمتري مندليف اكتشف جدول الدوره دوت وهو نايم؟ واحنا مش عارفين نحفظه واحنا صاحيين، هو اكتشفه وهو نايم. والكلام دوت انا قلته في حلقه تفسير الاحلام اللي تظهر لكم فوق دلوقتي في الاشارات، يبقى شوفوها بس بعد ما تخلصوا الحلقه هنا، هتعجبكم جدا على فكره. طب سيبنا من ديمتري مندليف. عارفين حلقه البنزين؟ حلقه البنزين السداسيه دي، حلقه البنزين شكلها ما كانش كده. العالم اللي اكتشفها او مش اكتشفها بمعنى اكتشفها، هي كانت مكتشفه قبل ما ينام، بس الشكل السيمبل بتاعها دوت جاله في منام وهو نايم. هي الاول كانت عباره عن ذره كربون متصله بذره كربون، وكل كربونايه متصل بهيدروجين من هنا وهيدروجين من هنا، حاجه كده شكلها صعب. الشكل السيمبل ده اكتشفه هو نايم. والله العظيم كأن المخ وهو نايم بيفك شفرات ومسائل معقده احنا مش عارفين نحلها واحنا صاحيين. وصلنا لسؤال ليه بنحلم اصلا. بصوا بقى بصراحه كده العلماء لحد دلوقتي ما وصلوش لتفسير نهائي، بس حطوا نظريات. احنا هنقول اقرب 3 نظريات للصحة. النظرية الاولانية نظرية الترتيب. النظرية دي بتقول ان انت مخك طول النهار بيستقبل الاف المعلومات، وده طبيعي. بتيجي بالليل بقى وانت نايم يبدأ مخك يشتغل، يقعد يفرز فيهم. ده مهم نحفظه، ده مش مهم نمسحه، ده نص نص نسيبه في الذاكرة المؤقتة لحد ما نشوف هيتمسح ولا مش هيتمسح. من الاخر كده شغل ارشفة. فالمخ بقى بيعمل ايه عشان خاطر ما يتعبكش معاه؟ يشغل لك الفيلم المحترم اللي هو الخل تتفرج عليه عقبال ما هو يخلص شغل. دي النظريه الاولانيه، كلام شبه منطقي يعني. نيجي للنظريه الثانيه، نظريه التدريب. ودي بيتقال فيها ايه؟ ان مخك بيعرضك لمواقف صعبه وانت نايم عشان لو مريت بيها وانت صاحي تعرف تتصرف. يعني ياما حلمنا اللي انت وقعت من الدور العاشر مثلا،
اللي انت كنت بتغرق، تمساح بيجري وراك في ميه، الحاجات الحلوه اللي زي ديت يعني. عن نفسي وجهه نظري الشخصيه التي لا قيمه لها، انا مش مع النظريه دي. من حقهم يحطوا نظريات ومن حقنا نعترض. اشتري مني وبعدين نحكم. بص يا سيدي، كام واحد مننا حلم ان في كلب بيجري وراه وهو نايم؟ كتير. طيب كم واحد جري وراه كلب في الحقيقه؟ برضه كتير. يا ترى بقى لما الكلب بيجري وراك في الحقيقه، انت بتفتكر انت اتصرفت ازاي في الحلم فبتعمل زيها في الحقيقه، ولا انت بتنسى الحلم وتنسى نفسك وتنسى الدنيا، وممكن اصلا بعد ما توصل في الاخر تلاقي نفسك نسيت فردة شبشب ولابس فرده واحده في رجليك؟ مش ده اللي بيحصل؟ عشان كده انا بقول لكم النظريه التانيه دي فاكس. نروح للنظريه التالته، ودي اقرب حاجه للعلم. النظريه التالته دي بقى مسمينها نظريه التنظيف. سنه 2013 العلماء اكتشفوا نظام تنظيف بيحصل في المخ اسمه جليمفاتيك سيستم. انت تنام من هنا، حنفيات مخك تتفتح، يتفرز منها ماده اسمها سيريبروسباينال فلويد. الماده دي بتنظف السموم والفضلات اللي موجوده في مخك طول النهار من اثر الشغل. وكأثر جانبي لشغل الماده ديت انت بتشوف الاحلام. ابسطها لك، مش اي علاج انت بتاخده ليه اثار جانبيه اللي هي بتبقى مكتوبه في النشره ديت؟ اهي الماده دي برضه ليها اثار جانبيه، ما هي ماده كيميائيه. الاثار الجانبيه بتاعتها الاحلام اللي انت بتشوفها. طبعا انت هتسالني، طب يا دوك ما دي حاجه علميه واكتشفوها، ليه برضه بنقول نظريه مقترحه؟ انا اقول لك ليه نظريه مقترحه. اللي بيحصل ده علميا بيحصل 100% يوميا لكل الناس اللي تنام طبعا. عشان كده احنا بنقول لازم ننام نوم صحي عشان يلحق ينظف. طيب ليه بقى هي نظريه مقترحه؟ لان ربطها بالاحلام اقتراح ما اثبتهوش 100% علميا. يعني حته ان الاحلام اثر جانبي للي بيحصل ده مقترح، لسه ما تاكدوش منه 100%. انما حته التنظيف 100% بتحصل. تمام؟ الدور عليك بقى يا اللي مستنيني في اخر الصف، اللي قلت في الاول ان انت ما بتحلمش. تعالى لي. السؤال، هل كل انسان بيحلم؟ الاجابه العلميه واضحه، كل انسان على وجه الارض بيحلم. نقطه ومن اول السطر. هتقول لي امال ليه لما بصحى من النوم ما بفتكرش ان انا حلمت؟ اقول لك انا، الموضوع كله كامل يا زميلي. منطقه القشر الاماميه اللي مسؤوله عن الذاكره بتقفل وانت نايم، ما هي عضو من اعضاء الجسم، واحنا قلنا في اول حلقه ان المخ بيشل كل اعضاء الجسم، ما دي من ضمن اعضاء الجسم بقى. الى جانب الدوبامين والنور ادرينالين اللي هي الكيماويات اللي مسؤوله عن تثبيت المعلومات بيتغير تركيزها وانت نايم. يعني منطقه الذكريات في اجازه رسميه، والكيماويات اللي بتثبت المعلومه مش متظبطه. فاول ما بتصحى من النوم بتنسى تقريبا 50% في اول 5 دقايق، والخمس دقايق اللي بعديهم تنسى ال 50% التانيين. يعني في اول 10 دقايق بتنسى 100% من الحلم. طبعا انت هتقول لي طيب ما انا بصحى من النوم مش فاكر حاجه. ابسطها لك على قد ما اقدر. البني ادمين ربنا سبحانه وتعالى خلقهم درجات. في ناس ذكيه، ناس اقل ذكاء، ناس طويله، ناس قصيره شويه. برضه تظبيط كيمياء المخ بتاعك مختلف من واحد لواحد، وده ما يدلش على الذكاء خالص. في ناس مستوى الكيمياء عندهم بيتظبط بسرعه اول ما يصحوا من النوم في اول دقيقتين 3، فدوت بيفتكر الحلم كاملا مكمل. في واحد المستوى الكيمياء عنده بيتظبط بعد 6-7 دقايق، ده بيفتكر 50 40 30% من الحلم. وفي واحد مستوى الكيمياء عنده ما بيتظبطش اصلا اللي بعد ربع ساعه، ده بيكون نسي الحلم تماما ونسي اللي هو حلم اصلا. وده مش معناه اللي هو ما حلمش، لا، كلنا بنحلم، كلنا دماغنا بتغسل وهي نايمه، كلنا عضلاتنا لازم ترتاح، المناعه لازم تنشط. بس في ناس بتفتكر وناس ما بتفتكرش. من الاخر مخك مش بينام، مخك بيستنى انت تنام عشان هو يشتغل براحته، يرتب، ينظف، ينظم، يعرض لك افلام يا مراهق انت وهو. وكل ليله جسمك بيتشل عشان ما تتحركش وانت بتحلم. تخيل كده الواحد جسمه ما بيتشلش. كانت واحده عندها عيلين تنيم عيالها وبعدين تخش تطمن عليهم، تلاقي عيل مش شعلق في النجفه والتاني واقف على الحيطه زي البورس. بس على فكره في حالات بالفعل الجسم بيتحرك اثناء النوم، ودي اسمها حالات المشي اثناء النوم، وده موضوع تاني خالص ومرعب جدا على فكره. لو عايزين نعمل لكم حلقه عنه قولوا لي في التعليقات، وزي ما عودتكم هجيب لكم التفسير العلمي ليه الناس بتمشي وهي نايمه وازاي. في النهايه يا صاحبي لو انت وصلت لحد هنا يبقى حاجه من الاثنين، يا اما انت قريبي
يا اما الفيديو عجبك. لو الفيديو عجبك ما تبخلش عليها بلايك، اشترك في القناه، قلب في الفيديوهات بتاعتي يمكن تلاقي حاجه تانية تعجبك، وشير الفيديو. شير الفيديو عشان خاطر احبك. ونوم هنيء لو عرفت تنام بعد الحلقه دي اساسا. وسلام.